الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في شقق مفتاح الخير. دابا غندخلوا لواحد l'appartement ان شاء الله. حنا غنخليو عاود الريح هنا في الباب وندخلوها ان شاء الله. بسم الله الوالدين الصالحين، توكلنا عليك يا مولانا يا فتاح يا رزاق. هذه هي الدخيله ديالها، ها الباب ديالها، وهذا الدخيله ديال الاول وقريبه للطريق. هي قريبة ما بعيدة شيء. هذا الباب ديال الدار، هذا يا بسم الله توكلنا عليك يا مولانا. فين حطينا ان شاء الله رجلينا بالربح ان شاء الله والتسخير. هذا الصالون ها هو، هذا الصالون ها هو. هو كيطول الشارع، هذا الصويرين. هذا القبص ديالو ها هو. هذا سفلي وقريب للطريق، ما بعيدش، غير واحد جوج قطيعات، يعني قريب البلاصة ممتازة. هذا القبص ديالو. هذا القبص ديالو. هذه بالفراش ديالها ب26 مليون، بلا فراش ب20 مليون. اللي بغاها بالفراش ب20 مليون، ب26 مليون، واللي بغاها بلا فراش ب20 مليون. السيد الله يعمر سلعه، راجل درويش والله يقتلنا مع الدراوش، ما كنمشيو غير عند الناس الدراوش. ها هو كيطل الفرصاده، ها الفرصاده، الشارع ديالو. يعني قريب للطريق، الموقع زين. الا كنصورو غير بشوية. الا كنت كتسمعني يا عمي الحاج، ها السفيلي اللي باغي هو هذا، غنصورو لك غير بشوية. نخرجو من الصالون بيت. هذا الباب، هذا الباب ديال البيت هو هذا. يعني السيد ما ساكنش فيه بزاف، هذه تقريبا شي 3 شهور ولا الدويره باقية جديدة. هذا بيت، وهذا حتى هو الشارع، ها هو الشارع، الشارع، وهذا الشارع، ها الشارع. صافي لازم نمشيو بحالكم. اللي بغى مفرش، انا مازال كنتني عليكم، اللي بغى مفرشه ب26، اللي بغى بلا فراش ب20 مليون. هذا بيت الاول، ها هو، ها القبص ديالو. هذا سفلي، اللي بغى هاد السفلي مرحبا به. وانت عمي الحاج اللي كنت كتسمعني، ها سفيلي هو هذا ليك، بلا ما تعذب عاد تطلع الفوق. هذا وسيد ديال الدار، ها هو. يعني السيد نهار اللي فيها عطاه الله الصحة. تا السفيلي عجبني زوين. هذا البيت الجاوج، وهذا كاين الكور هنا عندك شريف، كور الكور عندك؟ كاين الكور تحت، الكور كاين الكور، تشوف الكور من هادي ومن هادي. من هذا البيت الجاوج. ها البلاكار ديالو، يعني سفلي زين ما كاين ما نقول. هذا كيطل الكور، ها الكور، وهذا شوفوني دابا انا مباشرة، انا عندكم مباشرة، انا تهلاو في هاد القناة الله يرضي عليكم، وعاونونا شوية الله يرضي عليكم. هذا نخرجوا من هاد البيت هذا، ها هو ها الباب ديالو. ندخلو هنايا الكوزينة، والكوزينة ممتازة، كوزينة ممتازة تبارك الله، توسع. ها الكوزينة حتى هي الكور. دخلوا عند العروبي الله يرضي عليكم، عاونونا شوية في abonner الله يرضي عليكم، عاونونا بالجيمات الله يرضي عليكم. هذه الكوزينة للكور. الكوزينة بنادم ياكل فيها. كوزينة كبيرة. الحمام الطويل اللي انا الكوزينة غنشدها بشويه. ها الكوزينة كنعرف انا اكثرية العيالات كيبغيو الكوزينه، ها هي كبيرة تاكلوا فيها وكلشي تما. فيها كوزينه. ها هي الطبيله ديال الماكله، ها كلشي هنايا. ها هذه 26 بالفراش ديالها، 26 مليون بلا فراش ب 20 مليون. هاد السفيلي هذا تقريبا 85 متر، قريب للطريق ما بعيدش، الموقع مخير. اوه تدوش ممرح، تدوش ممرح. ها الباب ديال الدوش. الدوش numéro 1، الكبر كاين وتسع. ال coffre منو. هاد السدة ديال الدوش هي ديال الخزين، جمع فيها كلشي. ها هو جامع فيها كلشي السيد. ها هي انا دابا كنبان لكم في المراية، انا كنبان لكم مباشرة. مرحبا بكم، ها صاحبي حدايا، ها صاحبي حدايا، مرحبا بكم، مرحبا ومية مرحبا. هادي طواليت بلديه هي هادي. ها وسط الدار، غنتني عليكم مزيان. ها وسط الدار، انا نجي لهنا وغنشد لكم كلشي. ها الصالون ها هو. طول الشارع، ها بيت حداه كيطول الشارع. هذا وصيد ديال الدار. انا مازال كنصور ونعاود، ها باش حتى شي حاجة ما ها. ها صالون ها هو، الدخيله ديال الباب، ها بيت حداه، ها صالون ها هو. ها بيت النعاس ها هو، البلاكار ديالو ها هو. رجعوا من بيت النعاس، ها الكوزينة، ها الكوزينة الكور. الدوش، ها طواليت بلدية. طفي خويا حميد داكشي. خرجوا من الباب. هو هذا الباب ديال الدار. هاد التخيله ديال ال meuble هي هذه التخيله ديال الدار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فين تحطينا ان شاء الله بالرزق، وفين حطينا رجلينا ان شاء الله بالتيسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.